السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سورۃ العلق تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے۔ آپ بھی میرے ساتھ ساتھ اس کو ریپیٹ کریں اور بعد میں بھی اس کی پریکٹس کرتے رہیں تاکہ صحیح تلفظ اور تجوید کے ساتھ آپ کو یاد ہو جائے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ آئیے شروع کرتے ہیں آج کا سبق۔ سورۃ العلق مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقرأ اقرأ بسم ربک الذی بسم ربک الذی خلق خلق۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الإنسان خلق الإنسان من علق من علق خلق الإنسان من علق۔ اقرأ اقرأ وربك الأكرم وربك الأكرم۔ اقرأ وربك الأكرم الذي علم الذي علم بالقلم بالقلم الذي علم بالقلم علم الإنسان علم الإنسان ما لم يعلم ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم۔ كلا إن الإنسان كلا إن الإنسان ليطغى ليطغى كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى ينهى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى بأن الله يرى ألم يعلم بأن الله يرى
كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب كلا لا تطعه واسجد واقترب. دوبارہ اس سورت کو ریپیٹ کریں گے. اقرأ بسم ربک الذی خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.